شو شغلة قائد الأوركسترا؟ وهل الإشارات بيعملها إلها معنى؟ وهل الأوركسترا فيها تعزف بدون قائد أوركسترا؟ معكم مياس سليماني بأسئلة وأجوبة من مايسترو. مصطلح قائد الأوركسترا مصطلح العربي يقابله باللغات تانية مصطلحات مختلف معناها. مثلا بالإنجليزي بيقولوا كوندكتر هو الواصل، وبيشرح شو طبيعة شغل قائد الأوركسترا. قائد الأوركسترا مهمته يوصل المعلومات اللي بيشوفها على النوتة قدامه بوجهة نظر الموسيقية للموسيقيين، وهو مسؤول أنه يوصل وجهة نظر الموسيقية وهي الموسيقى الموجودة قدامه بالطريقة اللي شايفها هو للجمهور. فهون من هون جت كلمة كوندكتور. أما بلغات تانية مثل الألماني مثلا بيقولوا ديريجنت، فمقصود فيه الموجه اللي بيوجه الموسيقيين شلون يتعلموا، شلون يعزفوا ويقدموا هي الموسيقى بالطريقة اللي شايفها صح. هل الأوركسترا فيها تعزف بدون قائد أوركسترا؟ طبعا فيها تعزف بدون قائد أوركسترا، وهحط لكم بالشرح تحت عدد من الأوركسترات اللي بتعزف بدون قائد أوركسترا. ولكن العازفين الأساسيين هن بيتناوبوا بأنه يعملوا دور قائد الأوركسترا. ففعليا هو ما في قائد أوركسترا حقيقي، ولكن هن بيعملوا أدوار قائد الأوركسترا الموسيقيين. فهو بس الشخص غير موجود، ولكن أدواره مطلوبة دائما. هلا أنا بحب شبه قائد الأوركسترا بمخرج، المخرج التلفزيوني أو المخرج السينمائي، لأنه هو بيكون مسؤول عن حركة الممثلين، عن أدائهم، عن طريقة تحضيرهم، عن التفاعل بينات بعضهم، عن الرياكشنز تبعهم، عن كل شيء موجود، عن أدائهم، عن كل شيء بيعملوه. هو المسؤول الأول والأخير. صح نحن ما بنشوفه على الشاشة، ولكن هو المسؤول الأول والأخير عن نجاح وفشل أي فيلم. نفس الشيء مدرب الفوتبول، هو المسؤول عن نجاح وفشل، المسؤول الأول والأخير عن نجاح وفشل أي فريق فوتبول، لأنه هو بيقول للاعيبة وين توقف، شلون تعمل، كيف تشوت، كيف تدافع. طبعا المسؤولية كمان في مسؤولية على اللاعبين وعلى الممثلين بهي الأمثلة، ولكن المسؤول الأول رد نرجع هو المدرب، لأنه هو قال أنه يوقفوا هيك ويلعبوا هيك ويعملوا هيك، فهو المسؤول. شو أدوات قائد الأوركسترا؟ أدوات قائد الأوركسترا بتكون عادة العصاية البيضاء المشهورة اللي بتعرفوها، اللي بيعملوا فيها هيك وبتوم اند جيري بيلحشها وبيكسرها، العصاية البيضاء. هلا هي العصاية البيضاء هي ما بتعزف لحالها، في وراها كتير أمور هنحكيها بعدين، ولكن هي الأداة الواضحة للعين اللي بيستعملها قائد الأوركسترا، وبيستعملها لأنه هي امتداد لإيده، فبيكون شكل حركاته أوضح للموسيقيين، بتكون أسهل إنه يشوفها الموسيقي من بعيد، ولونه أبيض مشان هيك، لأنه بيكون عادة الصالة بلون غامق، فبيكون سهل تشوف العصاية البيضاء من بعيد. وبتعمل تضخيم amplification لحركة الإيد، يعني أنت بدل ما تعمل هيك، بدل ما تعمل حركة هيك لتبين من بعيد، أنت فيك تعمل حركة أقل مجهودا برسوك وأصابعك، فبتبين أسهل للعازفين، لأنه في الامبليفيكيشن، هذا العنصر أنه بتضخم حركة إيدك. الإيد الثانية لقائد الأوركسترا اللي بيقول للعازفين فيها يخففوا أو يعلوا أو يعطيهم إشارات، يكون العزف ليجاتو موصول أو ستاكاتو بالإيدتين، ممكن يعطيه الإشارة، أو البادي لانجوج تبعه أو بعيونه. العيون كتير أداة مهمة عند قواد الأوركسترا، بفوتوا فيها الموسيقيين وبيحضروهم ليفوتوا بأدوارهم. البادي لانجوج بتلاقي أحيانا إذا الموسيقى تحتاج حركية رقص، ممكن حتى تلاقي قائد الأوركسترا عم ينط على الستيج، فهي شغلات مطلوبة. هل قائد الأوركسترا بيأوفر؟ نعم بيأوفر، أنا معكم بيأوفر، ولكن في أوفرة مقبولة، في أوفرة مطلوبة بالأحرى، يعني ومقصود بالأوفرة هل ببالغ، في مبالغة مطلوبة ومبالغة غير مطلوبة. هلا قائد الأوركسترا أحيانا بيعمل سبايسينج أب، بيبهر شوي، ببالغ شوي بالاكسبريشنز تبعاته، بيحاول يوصل للموسيقيين. ليش؟ لأنه بطبيعة المسافة، اللي مثلا إذا بعطي إشارة معينة والعازف بعيد عني 5-6 أمتار، فالمسافة حتضيع
هاي حالة التوتر أنا بحاول أخلقها. فلذلك أنا بعطي شوي زيادة أكتر مشان توصل الجرعة المطلوبة من التوتر مثلا لهذا العازف مثلا. فالقائد الأوركسترا بشوي ببالغ لتوصل الجرعة المطلوبة من هي من هذا التعبير اللي بده إياه للموسيقيين. ولكن في حالات طبعا بتلاقي قائد الأوركسترا عم ينط ويرقص، وخصوصي نحن عندنا بالوطن العربي يعني بيكون احيانا ما لا داعي يعني هي الحركات الاوبرا. ايمتى بلش وجود قائد الاوركسترا؟ ايمتى بلشت هي المهنه؟ هي المهنه بلشت بالقرن ال18 لما بلشت الموسيقى تصير اكثر صعوبه وتنكتب بطرق اكثر تعقيدا، وصارت العازفين بحاجه شخص ينظم عزفهم مع بعض ويطلع ويعمل يوحد عزفهم مع بعض. ووقت بلشت مهنة قائد الأوركسترا بالوجود. شو الإشارات اللي بنشوف قائد الأوركسترا بيستعملها؟ هلا نحن حنحكي على الإشارات الأكثر وضوحا يعني الأكثر تداولا، وبعدين ممكن بفيديو ثاني بنجيب قائد الأوركسترا بيحكي بشكل مطول عن هذا الموضوع. أكثر الإشارات استعمالها هي 2 على 4 1 2 1 2 1 2 أو 3 على 4 اللي هي 1 2 3 1 2 3 أو 4 على 4 1 2 3 4 أو 1 2 3 4. في variations كتير لهي الإشارات. دور قائد الأوركسترا. دور قائد الأوركسترا أنا برأيي اللي بنشوفه بالحفلة هو بيعبر عن 10% من دور قائد الأوركسترا. 90% هو أثناء التحضير والبروفايات اللي بيديرها قائد الأوركسترا مع العازفين. قائد الأوركسترا عنده كتير مهام، عنده مهام موسيقية، عنده مهام إدارية، عنده مهام تنظيمية، عنده كتير مهام، وهي المهام بتكون مطلوبة انه يقوم فيها اثناء البروفايات. مثلا قائد الاوركسترا هو المسؤول عن دوزان الالات. لما انت تسمع الات نشاز بقلب الاوركسترا او كوردات منا متوازنه فيها نشاز، بيكون قائد الاوركسترا هو المسؤول انه يدوزن هي الالات مع بعضها، وخصوصي بالاوركسترا الات النفخ كثير صعبه تكون بدوزان صح، فهو المسؤول عنها. قائد الاوركسترا هو المسؤول على توحيد العزف. يعني انت لما بتشوف اوركسترا عم تعزف تلاقي شكل ايدهم مع بعضه، مثلا عازفين الكمان او عازفين التشيلو، وهذا التوحيد مطلوب لانه هذا النوع من الموسيقى بحاجه انك انت توحد العزف، لانه بيعطي جوده اعلى وجماليه اعلى للموسيقى. من ادواره انه يعمل البالانس او التوازن الموسيقي بين الالات. يعني انت لما ما بتسمع صوت البراسات او النفخيات النحاسيه كتير عالي، وتسمع الوتريات كتير خفيفه. بينظم الفريزنج او الجمل الموسيقيه شلون تطلع. يعني هو بينظم انه تكون الجمله الموسيقيه جميله الى بدايه ونهايه واضحه، وين بيكون مركز ذروه الجمله، وين بيكون هو المسؤول عن الاخراج الموسيقي للجمله الموسيقيه. السرعات، يعني ما تكون القطعه تكون تنعزف القطعه بسرعتها، ما تكون اسرع بكثير او ابطا بكثير. مسؤول عن التباطؤ والتسارع اثناء القطعه. يعني انت بتلاقي قطعه مثلا ماشيه بسرعه معينه بعدين بطئت شوي او سرعت شوي، هو كله هذا مسؤول عنه. مسؤول عن لما بنعلي الصوت تدريجيا او نوطيه تدريجيا، هو مسؤول عنه. يعني هو المفروض يمر الاوركسترا مثلا خلال 6 ثواني ينزل الصوت ب 40%، هو هي المسؤول عنه. الالوان الموسيقيه، بنسمع نحن صوت مثلا الالات الشيلويات مثلا هون صوتها فاتح وهون صوتها غامق، عم نحكي على لون الصوت. نحن هو مسؤول عن هي التفاصيل كلياتها. وطبعا الرؤيه الموسيقيه العامه، يعني مثلا عندك انت حفل او قطعه مدتها مثلا 50 دقيقه، فهو مسؤول عن هي القطعه الموسيقيه شلون تطلع بالاخير، وين يكون المركز تبعها، وين تكون موسيقيا بذروتها، وين تكون في حالة توتر، وين يكون في حالة غموض. هو مسؤول عن انه يخلق كل هي الحالات الفنية والصورة العامة لهي القطعة. فمنلاقي انه هو مثل ما حكينا بالبداية، الكوندكتر هو المخرج السينمائي للعمل الموسيقي، وهو مدرب الفوتبول لهذا العمل الموسيقي. آخر سؤال عن قائد الأوركسترا، ليش بنشوف قائد الأوركسترا أحيانا أبكر من الموسيقى؟ جوابي انه اغلب الحالات بتكون هي الملاحظه بتكون موجوده بالموسيقى الكلاسيكيه، لانه قائد الاوركسترا بيعطي اشارات للعازفين شو حيصير بعدين. يعني هو مثل الربان بهي الحاله، ربان السفينه، بيقول لهم لبعدين شو حيصير مشان يجهزوا حالهم الموسيقيين ويعزفوا.
فلما بيكون أبكر بجزء من الثانية، هذا الجزء من الثانية بيعطي وقت للعازف إنه يعمل رياكشن أو ردة فعل للإشارة اللي أعطاها قائد الأوركسترا، ويعمل ردة فعل بالوقت المناسب، ما يتأخر عن النسق الموسيقي اللي ماشي. فلذلك بيكون قائد الأوركسترا أبكر بشوي دائما الموسيقيين. بتمنى هذا الفيديو يكون مفيد. الفكرة اني اعمل هي الفيديوهات لاني انا موسيقي محترف. عادة بعد الحفلات بنقعد مع الشباب اللي حاضرين الحفلة بنحكي وبيسألوني هي الأسئلة وأنا بجاوبها. وأكثر من مرة حكينا إنه ليش ما نحط هي الأسئلة أونلاين والناس كلها تسمعها وتسمع أجوبتها. بلاقي أنا موضوع يعني مثير للاهتمام وممتع، فحبيت شارككم إياه. إذا حبيتوا الفيديو لايك، سبسكرايب وشير. أنا اسمي مياس اليماني، وعمر اليماني ابني على الكاميرا والمونتاج. بتشكركم، وحاترك المصادر تحت بالديسكريبشن، وبترك لكم لينكس فيها اسماء القواد الاوركسترا مشهورين، بترك لكم فيها معلومات اضافيه. سلامات، وبشوفكم بالحلقه الجايه.